السلام عليكم المشاهدين والمشاهدات الكرام، مرحبا بكم مرة أخرى في فيديو جديد ودرس جديد على قناتي. كنتمنى إن شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في أحسن الأحوال. كما كتشوفوا اليوم إن شاء الله غادي نعطيكم واحد المقترح ديال الفرض الرقم الثاني في مادة الرياضيات بالنسبة للوحدة الأخيرة ديال الرياضيات. فمن بعد هذه العطلة البينية الرابعة وكذلك عطلة العيد الفطر، فغادي يبداو فروض ديال هذه المرحلة. فعلى داكشي علاش بغيت نقترح عليكم، نحط لكم بعض المقترحات ديال الامتحانات وغادي تخرجوهم ليا تحطوهم ليا في لي كومونتير. غتحاولوا كاع الا لقيتوا افضل انكم تردوهم بي دي اف ترسلوهم ليا، انا غادي نصححهم لكم وغادي نحط لكم بطبيعه الحال التصحيح ديال هذا الامتحان. ف ان شاء الله هذا الامتحان ديال اليوم غادي يكون في ماده الرياضيات. غنوريكم هذا المقترح اللي غادي يكون ان شاء الله غادي يكون بحاله، غير غادي يكون تغيير بطبيعه الحال في الارقام ديال كل استاذ غيحاول يغير فيه كما بغى وعلى حساب المستوى ديال القسم ديالو من طبيعه الحال. ف عندنا التمرين الاول كما كتشوفوا ديما في التمارين الاولى كيكون عمليات ديال الجمع والطرح وكذلك القسمه والضرب. بالنسبه لهاد المرحله هذه، حيت قرينا في هذه المرحله قرينا عمليات ديال جمع وطرح الاعداد الستينيه. بالنسبه للفيديو ديال شرح كيفيه جمع وطرح الاعداد الستينيه راني حطيته في القناه. حاولوا انكم تفهموا الدرس ديال الاعداد الستينيه. انا غادي نحط لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. حاولوا تفهموا الدرس، عاد خرجوا لي هاد التمارين هادو بجوج. بالنسبه لعمليه القسمه كذلك نفس الشيء، راني حطيت قسمه الاعداد العشريه. ف حاولوا انكم كذلك تشوفوا، اللي ما تعرفش الطريقه يحاول انه ما امكن يشوف لي فيديو يركز معاهم مزيان. راه حاولت انني نشرح بطريقه جد مبسطه. كسؤال اول غادي يكون فيه جمع وطرح الاعداد الستينيه وكذلك قسمه الاعداد العشريه، وكذلك راه تقدر تكون يكون العمليات ديال الاعداد العشريه الزائد والناقص. راه كل استاذ كما قلت لكم غادي يتصرف على حسب المستوى ديال القسم ديالو. فهذا بالنسبه للسؤال الاول. ف حاولوا انكم تخدموا هذه التمارين. انا غادي نحاول ما امكن انني نجاوبكم في لي كومونتير على على اي سؤال او على اي قاعده. وبالنسبه للتصحيح انا غادي نحط التصحيح ديال هذا الامتحان كامل ان شاء الله في القناه. بالنسبه للسؤال الثاني وهذا كذلك هذا الدرس ديجا قريناه اللي هو نسبه التخفيض. هنا عندنا السؤال الثاني اش كيقول: اشترت ساره غساله بتخفيض 19%، علما ان ثمن الغساله بدون تخفيض هو 6400 درهم، احسب مبلغ التخفيض. فهنا ديما باش نحسبوا المبلغ ديال التخفيض اشنو خصنا نديرو؟ كنطبقوا هنا واحد القاعده اللي سميتها القاعده الثلاثيه، غادي نحطها لكم دابا. حاولوا انكم نتوما تطبقوها وغادي تخرجوا لنا مبلغ التخفيض. عندنا 6400 درهم تتعني 100%، عندنا 19% تنديروا هنا قاعده ثلاثيه. 6400 درهم كنضربوها في 19% وكنقسموها على 100، هنا كنلقاو مبلغ التخفيض. فهنا في هاد التمارين اللي تكون فيهم نسبه التخفيض كنستعملوا ديما القاعده الثلاثيه. غادي نحطها لكم وحاولوا تطبقوها في التمارين ديالكم ديال نسبه التخفيض. بالنسبه للسؤال الثاني ديال هذا التمرين: احسب الثمن الذي اشترت به ساره الغساله. هذاك المبلغ ديال التخفيض غادي نطرحوه نقصوه من المبلغ ديال ثمن الغساله بدون تخفيض. حنا غنخرجوا مبلغ التخفيض وغادي نقصوه من المبلغ بدون تخفيض وغادي نلقاو المبلغ باش اشترت ساره الغساله. بالنسبة لهذا السؤال الثاني. بالنسبة للسؤال الثالث: يمثل المخطط جانبه نسبة كل نوع من الفواكه المعروضة في سوق الخضر، أحول المخطط إلى مخطط بالأعمدة. هذا السؤال صراحة جد سهل بزاف. فعندكم نتوما النسب المئوية وعندكم الخضر، غتحاولوا تقدوا هنا الخضر أو الفواكه غتحاولوا تقدوهم هنا، وهنا كذلك تحاولوا تدرجوا هذا المخطط وتحطوا فيه الارقام. حاولوا انكم تمشيو بالتراتب، الا مشيتوا ب5 سيروا ب5، مشيتوا ب10 خصكم تمشيو ب10، وغتحسبوا غادي تطلعوا المخطط ديالكم غتطلعوه بالاعمده. فهذا كذلك كيتم سؤال غير هديه كادو من عند الاستاذ. فحاولوا انكم تغتنموا بحال هاد الاسئله اللي كيتحطوا هكا.
بالنسبة للسؤال الرابع، نعتبر قطعة ثلج على شكل أسطوانة، الشكل جانبه هذا، فهذه هي قطعة الثلج والشكل ديالها هو شكل أسطواني، حيث h تساوي 0.95، يعني h هنا الارتفاع، كيقصدوا به الارتفاع ديال الأسطوانة، و r 0.40 متر، ف r هنا كذلك تعتبر الشعاع ديال هاد القاعدة ديال الأسطوانة، لأن كتشوفوا القاعدة ديال الأسطوانة هي عبارة عن دائرة، فالدائرة لديها شعاع ولديها قطر، فيعني هما عطاونا الشعاع ديالها. احسب المساحة الكلية لقطعة الثلج. هنا غنوقف لكم هنا في هذا التمرين، يعني غنحاول نبسط لكم شي شويه، مع انني غنحاول ندير شي فيديو بالضبط على المساحه الجانبيه والمساحه الكليه. فبالنسبه للمساحه الجانبيه او الكليه، حنا كنهضروا على الكليه حاليا، باش نحسبوا اولا المساحه الكليه خصنا ضروري نحسبوا المساحه الجانبيه، يعني ما يمكنش نمشيو للمساحه الكليه بلا ما نحسبوا المساحه الجانبيه. عندنا المساحه الجانبيه اش كتساوي؟ المساحه الجانبيه كتساوي لينا المحيط ديال هذه القاعده هنا كي دايره دائره، فخصنا نحسبوا يعني محيط الدائره، محيط الدائره مضروب في الارتفاع. ملي كنديروا محيط الدائره كنحسبوه وكنضربوه في الارتفاع كنكونوا حصلنا على المساحه الجانبيه. بينما الا بغينا نحسبوا المساحه الكليه فاش كتساوي مساحه القاعدتين، يعني القاعده الاولى والقاعده الثانيه، وكنزيدوا عليهم المساحه الجانبيه اللي حسبنا قبيلات. ف هنا بالنسبه للقاعده، يعني قلنا هنا دائره، غادي نحسبوا المساحه القرص ديال القرص، نحسبوا المساحه القرص وغادي نضربوه في جوج، لان قلت لكم القاعده اش كتقول؟ مساحه القاعدتين، يعني ماشي قاعده وحده، القاعدات بجوج، حنا غنحسبوا وحده وغنضربوها في جوج، وغنزيدوا عليها المساحه الجانبيه اللي حسبنا في البدايه، لان باش نحسبوا المساحه الكليه خصنا ضروري نكونوا حاسبين المساحه الجانبيه، وهكا غادي نكونوا حسبنا المساحه الكليه. بالنسبة لأحسب حجم الأسطوانة، حجم الأسطوانة القاعدة كذلك اش كتقول؟ مساحة القاعدة، يعني غنحسبوا القاعدة اللي هي قرص، غنحسبوا المساحة ديالها وغنضربوها في الارتفاع، هذه كتعطينا هي الحجم، الحجم كيساوي مساحة القاعدة مضروبة في الارتفاع. فيعني غادي نحط لكم القواعد وحاولوا تطبقوهم وتخرجوا هذا التمرين هذا، انا غادي نصحح لكم ان شاء الله في لي كومونتير. بالنسبة للسؤال الخامس، بالنسبة للسؤال، نقوم بملء خزان على شكل متوازي المستطيلات حجمه 20 متر كاري بشكل جزئي أي غير ممتلئ، يعني هذا الشكل هذا اللي كتشوفوه هنا ديال متوازي المستطيلات غنعمروه بالماء، هو الحجم ديالو كامل هو 20 متر كاري، ولكن حنا غنعمرو غير واحد الجزء منه، ما غنعمروهش كامل، وغنرميو فيه هاد القطعه هادي، قطعه الثلج غنلوحوها فيه، ملي غنلوحوها فيه غيطلع الماء حتى الفوق، يعني غيعمر كامل، غيولي ممتلئ كليا. فالسؤال هنا المطروح، احسب كميه الماء الذي ملأنا به الخزان، فيعني شحال كانت الكميه ديال الماء اللي ملأنا به هاد الخزان هذا. فهنا حنا عطاونا يعني الحجم ديال الخزان كامل اشحال كيهز، وعندنا حجم الاسطوانه، فهنا غادي نديرو عمليه ناقص، يعني هنا غادي ناخدو 20 متر كاري، غادي نقصو منها حجم الاسطوانه، وغادي نلقاو الكميه ديال الماء اللي كانت مملوءه في الخزان قبل ما نلوحو هاد الاسطوانه هذه. الخامس، جو كالكول لي زونغل ا اي او. هنا عندنا الشكل هنا كما كتشوفوه هو شبه منحرف، وخدينا يعني هنا واحد يعني هنا واحد القطر جاي منصف لينا الزاويه ا، وعندنا الزاويه بقائمه الزاويه يعني زاويه قائمه عفوا، وعندنا الزاويه دي كتساوي 38 درجه، هما قالوا نحسبوا او و ا. هنا اول حاجه يعني حنا عندنا ا شحال كتساوي 90 درجه، عندنا بي كتساوي 90 درجه، عندنا دي كتساوي 38 درجه، فالسي يعني الزاويه كامله السي اللي مكونه من او و ا شحال غتكون كتساوي؟ اولا حنا عارفين بلي يعني كاع المضلعات او بخصوص الرباعيات، يعني مستطيل مربع شبه منحرف معين، فمجموع الزوايا ديالو هو 360 درجه، 360 درجه. فيعني اش غنديروا هنا؟ غادي نحاولوا نجمعوا الزوايا بثلاثه، غنقصوهم من 360 درجه وغادي نلقاو الزاويه سي. هنا غنلقاو الزاويه سي، منين غنلقاو الزاويه سي غادي خصنا نلقاو الزاويه او و ا، هنا غنستعنوا بهاد المثلثات هادو،
المثلث الاول اللي فيه الزاويه او، يعني هنا عندنا هنا منصف، هنا هذا مقسم لينا الزاويه لنصفين، 45 درجه هنا وهنا 90 درجه، فغنجمعوهم وغادي نقصوهم من 180 درجه. علاش؟ حيت حنا عارفين بلي مجموع زوايا المثلث هي 180 درجه. كما قلت لكم يعني بالنسبه للمعين شبه منحرف، يعني جميع الاشكال الاخرى، قلنا بلي الزاويه يعني المضلعات الاخرى قلنا بلي مجموع الزوايا هو 360 درجه. فكذلك المثلث فمجموع الزوايا ديالو هو 180 درجه، 180 درجه. فيعني غادي نجمعوا هاد الزاويه مع هاد الزاويه، غادي نقصوها من 180 غنلقاو او. تما يعني ممكن بلا ما نستعنوا بهاد الاخر، غادي نمشيو مباشره للزاويه السي اللي لقينا في الاول، غنقصوا منها او وغادي نلقاو ا. فيعني حتى هذا سؤال يعني جد سهل، ممكن تعتبر هديه في التمرين. بالنسبه للسؤال السادس، احسب الجزء الملون علما ان ار هي 4.5. قلنا ار هو غايون يعني الشعاع ديال هاد الدائره هذه، اي اللي هي العرض 10 متر، و ال اللي هو الطول 30 متر. يعني باش نحسبوا هذا الجزء الملون كما قلت لكم في باقي التمارين، ديما باش نحسبوا الجزء الملون خصنا يعني نشوفوا بعد هذا الشكل مناش كيتكون. عندنا كيتكون من واحد المستطيل، وكيتكون لينا من واحد الدائره اللي كاينه في الوسط. فيعني هذا الجزء الملون اش كيساوي لينا؟ كيساوي لينا هاد المساحه ديال المستطيل نقصوا منها المساحه ديال هاد القرص هذا، وغادي نلقاو الجزء الملون. فيعني هنا المساحه ديال المستطيل يعني كتعرفوها كاملين، هي الطول في العرض. المساحه ديال القرص هي الشعاع في 3.14، وغنديروا عمليه ناقص، وهكا غادي نكونوا حصلنا على الجزء الملون بطريقه جد سهله. السؤال السابع والاخير اللي كذلك تعتبر هديه، ف باقي سؤال واحد اخر ولكن حتى هذا سهل، اللي هو كيفيه انشاء محور التماثل. يعني فسهل يعني هذا الشكل، يعني باش نديروا ليه التماثل ديالو راه سهل. يعني غادي نحسبوا كل تربيعه بالنسبه للمحور، وغادي نحاولوا نحطوا النقطه هنا حتى نعاودوا نرسموا الشكل كما هو. فهذا كذلك سؤال جد سهل. وإلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية درس اليوم. أتمنى أن ينال الفيديو إعجابكم. دمتم في رعاية الله.